سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. شوفوا، جبت لكم واحد المطلوع يقول كامل المطلوع اللي خدمتوه في حياتكم بعد وانا نقعد في بلاصتك. شوفوا، شي ديك تاع هاك امك وهاك باك، هذيك هي بدات. شفتوا عندها داراتو، قلت والله العظيم غير نسيه parce que vraiment ساهل وما يتعجن ما والو. alors قعدي ونوضي ديريه معايا. واش عندنا في المطلوع تاعنا؟ عندنا كيله تاع سميد، عندنا كيله تاع فرينه. هي خدمت بواحد الكيله كبيره، سيت انه نفهم المقادير تاعها ونديرهم لكم بالكاس. كاس سميد، كاس فرينه، عندي ربع كاس تاع الزيت، درت عليه نص كاس تاع الماء، مغرفه كبيرة تاع الخميره ومغرفه كبيرة تاع السكر، بصح يكونوا ممسوحين، ودرت الملح bien sûr في النواشف ديالي. خلطت مليح ومن بعد تيك نخلط هاد السوائل هادوما كامل ونحطهم على ضربه. انا خدمت بسميد ماما والفارينه خدمت بفارينه اغروديف. ندير كامل هاد المكونات هادوما السوائل، هاد النص كاس تاع الماء وتاع الزيت، واش درت في هذاك الكاس كامل نحطو على ضربه، ومن بعد ديك نبدا نزيد في الماء بشويه. زدت هنايا كيلت نص كاس تاع الماء يكون دافي، ونبدا نضيف فيه هذاك النص كاس تاع الماء دافي، نبدا نضيفه فيه هكايا بشويه. normalement كلش راه موضح في الفيديو. نخلط كامل هكا العجينة ديالي. العجينة تاعي ما لازمش تكون يابسه، لازم تكون متلوقه. هذه هي كما قالت هي، ما لازمش تكون شاده راسها، لازم تكون متلوقه. شوفوا كيفاش تكون العجينة ديالي. انا هذاك النص كاس، عفوا، ما درتوش كامل، درت تقريبا منه واحد ربع كاس، هذا ما كان. شوفوا العجينة تاعكم كيفاش تكون. لميت هذيك العجينة هذيك، ما تعجنوا ما والو، درت عليها شوية زيت من الفوق ودرت لها هكايا sachet من الفوق، ولا تحبوا تفيلميو ال bol ديالكم، وخليتها تطلع مليح. بعد ما طلعت لي نجي ونديغازيها، نكسر لها كامل هذاك الخمير هذاك ديالها. شوفوا هذا الخبز هدايا اللي رديت بالي فيه انه للعلم انه هذه ثاني مرة راني نعاود نجربو فيه باش نحطه لكم هنايا. قد ما تريح هاد العجينة وتكسروا لها الخميره هي راح يجيكم خبز علامه. خليتها عاودت خمرت وعاود دوكا ديغازيتها. شوفوا البنات، قد ما ديغازيوها راهي رايحة تولي عجينه شابه. ها هي غير هكايا بيدي، يعني كيما نقولوا حطيت كلش قدامكم، ما نحيت حتى حاجة. زدت عاود غطيتها وانايا خليتها تخمر. هذه المرة الاخرانية تاعها اللي هي قد ما خليته وتكسروا الخميره مليحة، deux fois، trois fois، quatre fois مليحة. الخطرة الاخرانية c'est bon، كيما خمر لي خليته خمر مليح، درت شوية زيت في يدي باش نعاون روحي. العجينة jamais تخافوا منها. شوفوا، العجين باش ينجح معاكم لازم هو يخافكم، ماشي نتوما تخافوا، parce que تخافوا العجين jamais راهو رايح ينجح لكم. لميتها كامل بالزيت، جبت شوية سميد رطب وراني نرمد في العجينة تاعي او في الخبزة تاعي في السميد رطب. انايا هاد المقادير اللي عطيتهم لكم، هذاك الكاس كامل عندنا في الدار راهو رايح يدير لكم خبزه كبيرة. رمدتو كامل.